ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أنذر أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة خلق خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين ولكم فيها جمال ولكم فيها جمال ولكم ولكم